السلام عليكم الاخوان، اليوم جبنا لكم واحد جوج زواقات ديال crêpe étoile، غنوريكم اللون ديالهم. كاين هاد اللون هذا، كاين هاد الموف بحال bleu jean ماشي موف، كاين هاد اللون هذا grenat مفتوح، كاين هاد الباج. هادو راه زواقات يلاه داخلين جداد. كاين هاد الخضر بال dégradé ديالو، étoile راكم عارفين التوب ديالو كي داير، التوب راه كيجي طايح ونازل. كاين هاد الباج بالبترولي، كاين هاد الباج بالكحل. دابا ان شاء الله راه غادي يخدم مزيان étoile في رمضان، ما كيتماشى مع كاع اللوان واللوينات فيه والزواقات تبارك الله راهم ناضين تبارك الله. كاين هاد الموف ومازال زواقات اخرين يدخلوا جداد ان شاء الله هاد الايامات. دابا تقريبا كل نهار كتلاح زواقه، زواقه جوج. بقاو ان شاء الله نبارطاجيو معكم الزواقات اللي غادي يبانو. كاين هاد الباج هذا، كاين ال bleu marine، bleu marine مغلوق بهاد اللوينات مفتوحين. كاين هاد الموف، كاين هاد الكحل هذا ديالو، كحل باللوان. دابا ندوزو للزواقه الثانية. سمحوا لينا نطولوا عليكم الفيديو شوية، ولكن باش نوريكم الجديد ان شاء الله. كاين هاد الزواقه حتى هي كتجي رائعة. كاين هاد الخضر هذا، هاد اللوينات ديال الجلالب اللي غادي يخرجوا ان شاء الله يوجدوهم الناس في هاد رمضان. كاين هاد الكحل بالباج، هاد الزواقه تبارك الله فيها لوينات ناضين. كاين هاد الكحل باللوان عاوتاني، كاين الباج. بقاو معنا ان شاء الله هاد الايام راه غيكون الجديد، كل نهار ان شاء الله نحط لكم فيديو جديد. وان شاء الله اللي خصو شي حاجة يتواصل معنا، راه كنديرو توصيل لجميع المدن ان شاء الله. كاين هاد ال beige، beige بال bleu marine، بال bleu roi سمحوا لي. كاين هاد ال bleu marine عاوتاني، beige bleu marine هو هذا. كاين فيه ال grenat، ال grenat هاد الايام راه هو اللي خدام.